خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي راكم مع الصحة وليداتكم معز عليكم؟ الحمد لله يا ربي. لقاتني اشواق بديت في العجينة وبغيت اليوم ندير المحاجب، وقلت على ما نشريكمش مع خواتاتي، ان شاء الله يجيكم ساهلين يا ربي. ايوا خواتاتي، هنايا درت الماء ودرت معلقه صغيرة تاع خميره الخبز ودرت مغرف ثاني تاع السكر ودرت الملح، راه باين. غادي نعجن العجينة ونولي معاكم. خواتاتي، هنا راني عجنتها، ها هي بقات طرية، شوفوا ما يبستهاش. ها ديك هي، غادي ندير لها sachet في الماء سخون ونديرها فيها ونخليها تريح ونولي نخدم معاكم la sauce تاعها. خواتاتي، هنا شوفوا من بعد اللي ريحت العجينه، شوفوا كي ولات، شوفوا معايا. انا هيا عندي هنايا اصني دهنتها بالزيت وغادي شوفوا خوتي معايا، غادي كامل نقطعهم بهذه الطريقة ونولي معاكم. خواتاتي، هاني بعد اللي قطعتهم هنايا درت عليهم الزيت وغادي ندير عليهم ال sachet ونخليهم بلا ما وجدت la sauce تاعهم. هنا راني قطعت البصله، ها هي قطعتها عشوائي، خليتها حتى درتها هنا حتى هبطت مليح. غادي ندير معاكم الفلفله حمراء، شوية فلفله كحلة، غادي نخليها تزيد تهبط مليح ونزيد نكمل معاكم. خواتاتي، هنا غادي نزيد طوماطيش تاع الحب، انا درت زوج حبات كانوا عندي كبار وكانوا عندي في ال congélateur، ما كانش عندي متواجدة غير هكاك. وغادي نزيد شوية طوماطيش القوطي. هي المحاجب معروفين بالحموضيه والحار. غادي نزيد الحرار، هو الحشو اختياري. خواتاتي، كيما نعرفوا حنا الحشو اختياري، كاين اللي بغى يديرها بالكفته، كاين اللي كل واحد واش عنده في الدار، اللي عندك في الدار تقدري ديري به. غادي نخليها دروك خواتاتي تزيد مليح، دير النار مليح، تدير النار مليح خاطرها ونولي معاكم. هنا خواتاتي راني حليتها، هو برد la sauce شوية، خاصها يكون بارد. باش العجينة ما تقطعلكش. تقلبي هذه لهنا، تزيدي ديري فيها، تقلبي هذه لهنا، هاني قلبتها، تزيدي ترقيها شوية بشوية، ما تخافيش منها، لو كان تيخرج لك الحشو عادي normal. خواتاتي، هاني هنايا خواتاتي، ها هي كما راكم تشوفوا. هذه هي خواتاتي كما راكم تشوفوا، كان هذا هو الحشا تاعنا المحاجب. هنايا راجلي يبغيه ب la sauce، فتت له ودرت له شوية la sauce، وانايا نبغيه ناشف هكا ناكله. واختي جا الله يبارك مبصر من الداخل. هاد الحبة كليت منها. وهذا تاع راجلي يبغي ب la sauce، سقيته له. وكان هذا هو الفيديو نتاعنا معكم، ان شاء الله نتمنى يعجبكم الفيديو، وفيديو داخل ان شاء الله. السلام عليكم. Omzumda işlemedi.